اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة
فقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا، واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله، يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة، وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا، واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله، يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة، وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا، واحفظهم يا الله، واحفظهم يا الله، يا الله. اللهم ارزق كل مشتاق الذرية الصالحة، وقر عينه بها في الدنيا والآخرة، وبارك لنا جميعا في أولادنا، واحفظهم يا الله، واحفظهم يا